السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم خالد يا جماعة من قناة محمية الطيور المصرية. هنخش في الموضوع على طول. بعض الناس بقت تشتكي، وبعض الناس شايف ناس كتير بتصفي وناس كتير عارضة طيورها للبيع بأسعار يعني مش متوقعة خالص، يعني بتبيع طيورها بأي سعر، وده طبعا غلط. دلوقتي في ملخص الموضوع ده على طول، طبعا انا عارف ان الاكل بتاع العصافير بتاعتنا بقت غالية. تمام، الفرنس وصلت 40 جنيه، والبيلكا زادوا، الدنيا زادت، وكل حاجه طبعا زادت. مبقاش حاجه جايبه ايه همها، ولا حاجه جايبه تكلفتها. دلوقتي انت كله دلوقتي بدا يصفي الاسترالي، وبدانا نجيب الطفرات العاليه زي الرومبهات وزي الاسونجات، وبدانا نخش على الطفرات العاليه. دلوقتي كده انت بتعدم طيورك اللي هي الاسترالي. تمام، دلوقتي هيجي في يوم من الايام الطور بتاعك دي هيبقى لها لازمه، وعايز اعرفك ان السعر بتاع الطور ده مش هيفضل زي ما هو كده، هيجي عليها في يوم هترفع طبعا ان شاء الله. فانت ما تعدمش طورك بايدك انت يا عم. انت يعني لو هاوي مش هتبيع الطيور، انت فاهم، لو عاملها زي مشروع ربح هيبدا ان انت كده هتشتغل على الطفرات العاليه عشان عاوز تكسب طبعا من الطيور بتاعتك، لان الاكل طبعا تكلفته بقت غاليه. ان كيلو الفرارس اصلا بقى ب 40 جنيه، وبتيجي انت بعد شهر ولا شهر ونص بتبيع الزغاليل بتاعتك الجزء ب 40 جنيه. دلوقتي التكلفه مش جايبه همها، يبقى انت هتعمل ايه؟ كل دلوقتي بدا يصفي، طبعا الاسترالي بدا يتعدم. بعد كده احنا دلوقتي هنبدا على الطفرات العاليه، هيبدا تبيع مثلا 10 جواز استرالي عندك ب 1000 جنيه، هتروح تجيب بيهم جوزين رمبوهات مثلا مستويات عاليه هيشتغلوا عندك على طول الجزء ب 500 جنيه. دلوقتي عشان خاطر انت تبيع 10 جواز وتبقى انت عندك جوزين، مع الوقت كله هيعمل كده. طبعا دلوقتي الاسترالي طبعا بيتعدم، اللي هي الطفرات العاديه، الاسترالي النورمال بتاعنا. دلوقتي هتجيب انت رمبهات، او هتجيب لاسونجات، او هتجيب اي طفرات عاليه هتشتغل فيها، كله هيبقى متوفر عنده، هيبقى فيه سحب عليها دلوقتي. تمام، هتبقى ماسكه سعره وهتفضل غاليه. دلوقتي انا هجيبه، ده هيجيبه كله هيربي الطفرات العاليه، هيجي عليها بعد سنه بعد اتنين هتبقى متاحه عند الجميع، وهتبقى متوفره في جميع السوق. الطفرات ده هتبقى موجوده. فدلوقتي يبقى احنا بندور على الطفره ايه اللي بعد الاسترالي، وبندور ان احنا نبدا نعدمها. لو كل واحد تميز في الطير اللي عنده وانتج فيه بشكل صح، والله هيكسب منه، هيكسب مكسب حلو. احنا بس اللي بنحسبها غلط. مفيش طير بيخسر، انت احسبها صح. انت البلكم الفلارس غاليه عليك، ما تاكلهاش. انا عن نفسي انا دلوقتي عامل مجموعه من الزبره ومجموعه من الاسترالي باكلهم بلكم بس، ما باكلش اي حاجه غير البلكم بس، مع الاضافات بقى، مع غله منقوعه، مع بيض، مع اي فاكهه عندي باكل بلكم بس، ولا حتى جنيبه، ولا حتى بجيب فلارس. يبقى انا اعمل ايه؟ تمشي على البلكم، وتدي اي اضافات تانية من عندك من البيت، زي الغله. الكيلو الغله دلوقتي كيلو الغله ب 5 جنيه ولا ب 6 جنيه ولا ب 7 جنيه. انت لما تجيب لك 10 كيلو غله ولا 20 كيلو غله هيقف عليك ب 100 جنيه. هيوفر معاك قد ايه؟ اكل دي عم بديل الفرارس. انا باكل بلك، يبقى يوم منقوع، يوم تحط غله منقوعه مثلا مع بيضه، مع شويه بلكم، مع شويه حته تفاح، مع حته بتنجانه، مع كوسايه، مع شويه خضار، هتلاقي الطير بتاعك 100 100 وسعته 100 100 وبينتج ما شاء الله. يعني انا عندي هصور لكم برضو عن المحميه اللي انا كنت عاملها، وزي ما قلنا في الفيديوهات اللي فاتت ان احنا جبنا 40 جوز زبره وطلقناهم والكلام ده، وهنشوف الانتاج بتاعهم برضو بلكم بس. طبعا مش هيفرق بالنسبه للزبره، لان طبعا حجمه والبلكم بيبقى بالنسبه ليه بشكل كبير. البلكم ليه حلو غير الاسترالي طبعا، انا عارف، والكوكتيل والحاجات دي. فبالتالي دلوقتي يبقى انت اكل بلكم بس. انا عن نفسي باكل بالنسبه للاسترالي والزبره، باكل بلكم بس مع اي حاجه من البيت، عيش منقوع، اي حاجه. طبعا ده كل ده بيبقى فيه فايده طبعا للطيور. وطبعا ان شاء الله عشان ما اطولش عليكم بس في الفيديو ده، زي ما بقول لك كده، احنا بنقدم طورنا بايدينا، وفي نفس الوقت الدور على الطفره اللي بعد الاسترالي ايه هي. هنخش مثلا دلوقتي، يعني من فتره كبيره كان اللاتيني او الالبينو بعين حمراء، طبعا كانت بالنسبه للناس كانت طفره غاليه، او بالنسبه للناس كانت طفره بياكلوا منها عيش. دلوقتي بقى زيها زي النورمال العادي او الاسترالي العادي. دلوقتي احنا بدانا هنخش على الرمبات، نبدا نخش على الطفرات العاليه. واحد هيجي يقول لي ده الانتاج بتاعها بيبقى صعب. لا، مش هيبقى صعب ولا حاجه. بتبقى انت جايب جوزين ولا 3 جواز، مكان 15 جوز هتهتم بيهم وهينتجوا عندك، وهيبقى انت عندك الوقت المتاح ان انت تقدر توفر لهم كل حاجه. انا جبت، وهنبدا الكل هيبدا يشتغل على الطفرات العاليه. الطفرات العاليه هيجي عليها فتره بعد سنه بعد اتنين هتبدا تقع برضه. وكده يبقى احنا وصلنا لنهايه الفيديو. ولو عجبك الفيديو دوس لايك واشترك في القناه وفعل زر الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديده. وان شاء الله هنتكلم عن موضوع تصفيه الطيور ده
وعن غلاء الاكل، وايه اللي احنا نستعمله، وايه اللي احنا يخلينا ان احنا ما نصفيش الطيور.